السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما يخصكم حتى خير. ايوا الحمد لله. كي دايرين مع الصحه؟ كي دايرين مع شي صهد؟ مرة البرد مرة الصهد. ايوا الله يعطينا غير الصحيحة هادشي اللي كاين. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ما يخصكم حتى خير. كما كتشوفوا البنات، عندي هنايا ندير واحد الكيكه. في المقادير عندي هنايا ثلاثة د البيضات، عندي هنايا كاس ديال سنيده، كاس العنبه، هذا راه كيوزن لي كاس العنبه، كاس ديال الحليب. حاطه هنا كلشي في المقادير هنا حداك. عندي هنا واحد دانون، نتوما ديروا دانون vanille ولا انا جبرت، انا عندي هذا دانون ديال ال pistache غادي نديرو، هو كيجي زوين. عندي واحد الفانيلا وجوج خمارات، هما جوج اكياس ديال الخماره، وكاس ديال الزيت غادي نديرو دابا. عندي هادو عندي في المجمد وغادي نديرهم حتى هما، هاد ديال العنب هذا ولا التوت ولا توت بري حتى هما غادي نديرهم. غنبداو بواحد الرشيشه ديال الملحة، والفران عندي déjà كيسخن. درت هنا واحد الرشيشه ديال الملحة والبيض راه مغسول. بسم الله. البيض يكون حرارة المطبخ عندك هو والحليب، ما يكونوش باردين بزاف من الثلاجة. غادي ندير واحد الكاس ديال سنيده، وهذا الكاس ديال الفاني. بسم الله. عندي هنا كاس ديال الزيت، غادي نبقى نديرو شوية بشوية وانا كنطبخ. غادي نحيد دابا الطراب. الطحين غادي ندير شوية بشوية، غندير جوج ونص عندي انا كندير في هاد الكيكه هادي، وانتم على حسب الطحين ديالكم. بسم الله. غادي نزيد هاد الخميره، درت هاد العنب هذا درتو ولا التوت ولا شنو هو هذا. غادي نديرو في الطحين. ها هو مرغتو في الطحين وغادي نديروه هنا. غادي نزيد واحد المعلقة كبيرة ديال الخل، زدت الطحين، زدت الخميره وما وجرات، زدت عفوا زدت الخل وجرات لي العجينة، زدت غير واحد شوية هكا العجينة غادي تخليه. هاد ال moule بالزبده، هنا بالزيت، كيف كيف. غادي نخوي في هاد ال moule. دابا غادي ندخلها طيب ونرجع لها. هيا البنات، من بعد ما طابت خليتها بردات شويه. دابا غادي نقلبها هنايا. يا بسم الله. هانتوما شتي كي جات زوينه. غادي نقطعها معكم واخا سخونه حتى تبرد. هانتوما شتي كي كتجي ملي كنديرو فيها هذا، الا كان داك التوت ولا الاخر ديرو فيه داك ال framboise كيجي زوين وكتجي هشيشه. ها هانتوما كي كتجي من الداخل، شتي تجي رطبه. داك الخل هو اللي كيهش، ها كتجي رطبه. يلا ما تنساوناش البنات بال like لو جاتكم. شكرا.